الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفصح من نطق بالضاد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أساتذة هذه الدار المحترمين وإخوتي من الطلبة المكرمين، لقد جربتم أن المعهد الإسلامي العربي قد وفر لنا بيئة ملائمة لتعلم اللغة العربية بصورة الدورة التدريبية، وملأها بأعمال شيقة ونشاطات مما لا غنى عنها لمن أراد التضلع من اللغة العربية، فمن أدخلها نفسه ولم يتخلف عن أي نشاطها فهو اليوم ناجح 100%، ومن لم يحالفه التوفيق فهو كمن رجع جوعان من مائدة ملها أنواع من الثمار والمآكل والمشارب مما تشتهيه النفوس، فلا يلومن إلا نفسه. فالله تعالى المسؤول أن يجزي خيرا مؤسس المعهد الشيخ شرف عالم القاسمي حفظه الله، وأمين ومدير المعهد الشيخ حماد والشيخ أسامة حفظهم الله، ونشكرهم على هذه الخدمة الجليلة لأبناء الأمة الإسلامية. كما يستحق الشكر إخوتنا من طلاب هذه المدرسة وأساتذتها الذين واصلوا الليل بالنهار في توفير كل ما عرفوا لنا فيه حاجة حتى بغير طلب منا، فالله هو الذي يجزل لهم الجزاء. ولا ننسى الفضل للأديب الألمعي الكبير فضيلة الشيخ سجاد القاسمي حفظه الله في تزويده إيانا نحن الطلاب بما نحتاج إليه في مجال اللغة وآدابها في غضون محاضراته ودروسه القيمة، وبقاؤه فينا لهذه المدة والله لنعمة من الله كبيرة، فقد رأينا فيه أخا كريما ومربيا جليلا يملك في كيانه قلبا وقادا عنده شعور بالغ وحلول ناجحة لما تعانيه الأمة علماؤها ومدارسها ومنظماتها، فقد لبث فينا كأنه صنونا وكفونا والله يعلم أين نحن منه. وفي أمثاله قال الشاعر: فإن تفق الأنام وأنت منهم فإن المسك بعض دم الغزال. أما الشيخ نصير الدين حفظه الله فقد أقمنا في داره وتغدينا وتعشينا على مائدته، فوالله الذي الكذب عنده أبغض شيء ما رأينا مثله ولم يره ومثيله، مطبوعا على التواضع مضيافا يجمع بين غزارة العلم وجمال الأدب وسذاجة الطبع والتواضع والكرم. سمعت أستاذه الشيخ عبد الرؤوف حفظه الله يقول: الشيخ نصير الدين قرة عيني، واستزاد قائلا: ليس على الله بمستنكر أن يجمع العالم في واحد، وكفى به شرفا هذه الشهادة. كما أنه لم يدخر وسعا في توفير جميع التسهيلات بل في تحقيق الآمال والأحلام، فالله سبحانه وتعالى سيجزيه خير الجزاء. والدورة قد شرفها بخدماته عالم العلم شعاره والتواضع دثاره، أعني فضيلة الشيخ عبد الرؤوف حفظه الله، فقد عاملنا الأستاذ معاملة الإخوان مع أنه يفوقنا علما وصلاحا وسنا كذلك. ونرجو من كل من هؤلاء الأعلام ألا ينقصنا حبا وودادا بعد المسافة بيننا وبينكم، ونجد عناياتكم علينا بعد المفارقة كما كنا نحظى بها في هذه الدار. كما أشكر شخصيا جميع زملائي من أساتذة المعهد في حسن معاملتهم معي مع تلك المميزات التي يتفضلون بها دون أنا. وإخوتي الطلبة المشاركين في الدورة من أقاصي الهند وأدانيها يستحقون الشكر على ما قدموا لنا كل أدب وإجلال وتقدير، مع أن فيهم من تخرج عالما ومفتيا بل أديبا كذلك، فشكر الله حسن أدبهم هذا. وأخيرا ألتمس من عشاق اللغة أن يحملوا رسالة الدورة ونشاطاتها إلى مدارسهم، وصورته مثلا توزعون مواد كنتم تدرسونها في 6 حصص إلى 6 أيام، يوما تحفظون التعبيرات والمفردات،
ويوم يختص لكتابة المذكرات، وفي يوم تمارسون مهنة إلقاء الخطب والقصص وغيرها. وفقكم الله لذلك وإيانا جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.